يا الله. شفت العروس؟ لا. مهند عم يرقص مع بنت. فرجيني. هلا صار دور جميلة. يا الآنسة لميس ما شافت، تفضلي أنا بتفرج بعدك. يلا خلصونا. بعدين الناس يلي هون بيعرفونا مو حلوة بحقنا. يلا بشير تعال دفيك حبيبي، يلا. خدودك مثل الثلج. أنا ماني ولد صغير، لا تعامليني هيك. وين راح عدنان بيك؟ ما بعرف وين راح، بس أكيد راح يغير جو شوي. طيب أنا راح أشوفه أحسن ما يبقى لوحده. ولا يهمك. بالإذن. عم أتذكر صوتك، ما عم أتذكر إلا يلي قلته بجنازة بابا، كتير ريحني. هيك لكان كنت قايل لي ابكي، طلعي كل الحزن اللي جواتك. هذا الوجع ما إله مواساة، الزمن رح ينسيك إياه. وهيك عم بيصير. لفترة بسيطة بتفكري باللي خسرتيه وبعدين بتزعلي على حالك، وبعدين بتصير تشتاقي له. كتير مشتاقت له. بعرف صعبة، الذكريات ما بتنمحى، ما بتنتسى أبداً. انتو هون؟ فكرتك رحت وما ودعتني. تمشيت شوي. منيح مانك واقف لوحدك. أكيد سمر ما خلتك تمل بنوب. وهلأ تعال معي لجوا، لسه ما رقصت معك. بشكرك كتير بس صار لازم أرجع على البيت، تأخرت كتير. لوين؟ مستحيل أتركك. لازم أروح، من زمان ما طلعت برات البيت هيك. الأولاد ما بيناموا حتى أرجع على البيت. على طول الأولاد. إمتى رح نعطي شوية وقت لحالنا؟ الزمن عم يمر عدنان بيك، صار لازم نفكر بحالنا شوي، ما هيك؟ طبعاً. شكراً كتير إلك، تشرفنا بحضورك عدنان بيك. شكرا لكم، بخاطركم. أنا رح أوصلك. ما في داعي، لا تزعجي حالك، أنا رح أتمشى شوي وبعدين رايح. شكرا كثير على حضورك يا بيك، انبسطت كثير بشوفتك. أنا الأسعد. بخاطرك، بشوفك عن قريب. مع السلامة. هي وقفي شوي، شو حكيتي مع عدنان بيك؟ ليش مهتمة باللي حكيناه كل هالقد؟ حاطة عينك على عدنان بيك؟ وليش لا بالله؟ طلعي فيني، رح تتعاملي مع عدنان بيك باحترام، اصحك تتعاملي معه بوقاحة مثل ما تعاملتي معي. بكرة أو بعده بصير كل شيء. ممكن يكون في مشروع زواج بيني وبينه. عم يهتم فيني كتير، عم تفهمي؟ بشفق عليكي. Mm-hmm.